يعني صراحة شلت النظارة لأني مش قادر أشوف من كثر ما في سموك حوالي. أهلا وسهلا فيكم في أحد أهم ال festivalات اللي بتصير في أوتوا، اللي هو Ottawa Rap Festival. بصير حوالي 3 مرات بالسنة. روحوا على ال website، حترك لكم link لهذا ال website. بيسووا ribs تبعت، طبعا معظمها من ال pork، في مكان واحد بس ببيع ribs تبعت ال beef، بس ببيعوا chicken هيك مشوية زاكي كثير. زوروا هذا المكان، خلينا نورجيكم شوية منه. طبعا Rap Festival هذا موجود في، بتنقل بين مدن كثيرة في North America، وهو tradition مشهور. بتلاقي فيه زي ما انتم شايفين، نورجيكم هلا كيف بيسووا. هذا من فنزويلا جايين، من امريكا، من كندا. خلينا نورجيكم هلا نسأل إذا في عنده beef. Anyway، إذا شفنا هلا ال beef حناكل معكم. Are you Jamaican, brother? Are you Jamaican? Yes, man. I love Jamaica. Yeah, man. Me too. I love the people of Jamaica. Huh? I love it, man. It's awesome. I love the weather. I have rack beef. لقينا ال beef، بدنا نجربه، شكله جدا مشهي. طلعوا الصوص كيف يا عيني. صراحة excelento. لازم تيجوا على ال Rap Festival سواء. عجبتكم القناة، بأمن منكم كلكم تعملوا subscribe، like، comment و share.